السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد من دروس اللغة الفرنسية لاجتياز مباراة التعليم. اليوم درس جديد اللي هو لي برونون غولاتيف سامبل. الوغ لي برونون غولاتيف سامبل هما لي برونون اللي كيسمحوا لينا باش نعوضوا الاسماء اللي كتعاود. سو سون لي برونون كي رومبلاس لي مو ريبيتي. هما 4: كي، كو، ou et don avec. نشوفوا كل وحده اشنو كتعوض. الوغ كي كتعوض لينا ان سوجي، remplace le sujet. Que remplace le COD, remplace le COD, complément d'objet direct. Ou remplace le complément circonstanciel de lieu et de temps. Circonstanciel de lieu et de temps. Le complément circonstanciel de lieu ou les caramzolés c'est CL ou de temps ou les caramzolés bi CT. Rappelez-nous donc elle remplace le complément qui est précédé de la préposition de, et qui commence de la préposition de, qui est précédé de la préposition de. Donc dans avec T كتعوض لينا les compléments ولا الكلمات اللي كيكونوا مسبوقه بلا préposition de. دابا نشوفوا مثال في كل وحده في كل برونون ونشوفوا طريقه التعويض. نبداو بكي. عندنا هاد لا فراز جي لو رومان مافي بلو. قلنا لي برونون ريلاتيف سامبل كيسمحوا لينا اننا نحيدوا لا ريبيتيسيون، ما كيبقاش عندنا التكرار، يعني دوك الكلمات المعاودين ما كيبقاوش. دونك هنايا في هاد لا فراز فينا هي الكلمه اللي معاوده لو رومان معاوده ثاني. شنو هي لا فونكسيون غراماتيكال ديال لو رومان في هاد لا دوزيام فراز؟ كنمشيو لا دوزيام فراز وكنشوفوا لا فونكسيون غراماتيكال ديال هاد الكلمه المعاوده. لو رومان هنا سي ان سوجي، هاد لا فراز سي ان سوجي. وقلنا لو سوجي كيتعوض بكي، وهاد كي كتجي تكتب مباشره مورا هاد الكلمه لو رومان اللي كتكون في لا بروميير فراز. دونك كيفاش غنكتبوا لا فراز الجديده ديالنا؟ جي لو لو رومان، كنكتبوا هاد كي وكنحيدوها من لا دوزيام فراز. هذيك الكلمه المعاوده كنحيدوها من لا دوزيام فراز وكنكملوا لا فراز. دونك كنضربوا عليها كنكملوا لا فراز كي مافي بلو. دونك هكا كيفاش كنديروا طريقه التعويض. سي سامبل. ندوزو البرونون الثاني اللي هو كو. عندنا هذا المثال، نقراو هاد لا فراز جيم بوكو سيت توال، tu as peint cette toile. فينا هي الكلمه اللي معاوده هي سيت توال. هذه هي الكلمه المعاوده. كنمشيو لا دوزيام فراز وكنشوفوا لا فونكسيون ديال هذيك الكلمه، شنو هي الوظيفه ديالها في ديك الجمله، الموقع ديالها في ديك الجمله. tu as peint cette toile. tu as peint quoi؟ طرحنا السؤال بكوا هنايا. tu as peint quoi؟ donc هاد cette toile c'est un COD. c'est un COD. وقلنا لو COD كيتعوض بكو. فوالا. وهاد كو كنكتبوها مباشره حدا الكلمه اللي في الجمله الاولى. هاد سيت اللي في الكلمه في الجمله الاولى.
دونك شنو غادي تولي لا فراز جديده؟ j'aime beaucoup cette toile que كنكتبوها مباشره مورا هاد الكلمه cette toile que tu as peint وكنكملوا لا فراز tu as peint. وهذه اللي معاوده كنحيدوها. ندوزو لو برونون الثالث اللي هو او. قلنا او كتعوض لينا لو كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو اي لو كومبليمون سيركونستانسييل دو طون. وحده فيهم. هنا عندنا دو فراز. نبداو بالاولى. il va à Casablanca. il rencontrera son frère à Casablanca. شنو هي الكلمه اللي معاوده؟ هي à Casablanca. à Casablanca. à Casablanca. دونك هنايا هاد à Casablanca واش سي سي ال واش ليو او لا طون؟ دونك سي ان سي سي ال راها ليو سي سي ال. قلنا سي سي ال كيتعوض ب او، نعوضوه ب او. دونك كي غتولي لا فراز جديده. وقلنا هاد او فين نكتبوها مباشره ورا الكلمه اللي معاوده واللي عندنا في لا فراز الاولى. دونك كيفاش غتولي لا فراز جديده؟ il va à Casablanca. ونكتبوا هذوك لو برونون اللي غنعوضوا به و نكتبوه مباشره من وراء الكلمه اللي تعاودت لينا ا كازابلانكا ونكتبوا موراها او ونكملوا لا فراز. il rencontrera son frère. وهذه اللي معاوده راه بيان سور كنحيدوها. ندوزو للمثال الثاني. je ne vais jamais oublier ces années. j'ai étudié pendant ces années. الكلمه اللي معاوده فينا هي ces années. ces années. دونك هذاش من كومبليمون واش سي سي ال او لا سي سي تي. ماشي مكان هذا زمان. دونك سي سي تي لو طون. دونك سي زاني سي ان سي سي تي وحتى هو كنعوضوه ب او. وهاد لو برونون او كيجي مباشره كنكتبوه ورا هاد سي زاني الكلمه اللي كاينه في لا بروميير فراز. دونك الكلمه كيفاش غتولي كلمه جديده؟ je ne vais jamais oublier ces années où j'étudiais الوغ هنايا نسينا واحد الكلمه باش يكمل لينا المعنى. هنا نسيناها à Paris. j'étudiais à Paris pendant ces années. انا كنو j'étudiais à Paris وكنحيدو هاد ces années. donc je ne vais jamais oublier ces années où j'étudiais à Paris. ما غنساش هذوك السنوات اللي قريت فيهم في باريس. ندوزو le quatrième pronom. nous avons salué le voisin. la voiture de ce voisin est rouge. dans avec t شنو كتعوض لينا؟ كتعوض لنا لي كومبليمون اللي كيبدا ببريبوزيسيون دو. قلنا الكومبليمون لي كومبليمون précédés par deux. هنايا عندنا nous avons salué le voisin. la voiture de ce voisin est rouge. فينا هي الكلمة اللي معاودة le voisin. la voiture de ce voisin. عندنا voisin معاودة ولكن قبل منها كاينة دو. ها هي دو. c'est une préposition. donc هاد le voisin de ce voisin غنعوضوها بدون.
c'est un complément de nom. De ce voisin, c'est un complément de nom. مسبوق بكلمة de. Donc نعوضوه بدون. Donc نكتبو مباشرة هنايا من وراء le voisin. كيفاش غتولي لنا لا phrase? Nous avons salué le voisin dans la voiture est rouge. نكملوا la phrase. وكنحيدوا هذه كنسبريميوها. Nous avons salué le voisin dans la voiture est rouge. يعني سلمنا على لو فوازان لي طوموبيلته حمراء. دونك كان هذا هو الدرس ديال اليوم. شكرا على التتبع ديالكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.